السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو اكزرسيس ديال سيسيون اوردينير 2018 كيف ما وعدتكم. غنكمل معكم هاد سميتو غنكمل معكم هاد السيسيون ديال 2018. يعني غادي نمشيو معكم ايتاب باغ ايتاب. دونك شفنا التابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ولا اللي كيتسمى ايضا لو كونت ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. شفنا الكالكول ديال السوي دو رونتابيليتي، لا مارج دو سيكوريتي، لو بوين مور، وشفنا لانديس دو سيكوريتي، وشفنا ايضا ديترميناسيون غرافيك. دابا غادي ندوزو ليكزارسيس باش نشوفو واش فهمنا داكشي 100% والريزولتا 100% كوريكت. الوغ غنخلي لكم ليكزارسيس في الاول ديال الفيديو، وغادي نخلي لكم ايضا اللين في صندوق الوصف اللي بغى تيليشارجي هاد ليكزامان. دونك نعاود نرسم معكم لو طابلو هنايا باش يبان لكم مزيان. دونك ميم طابلو اللي عطيتكم هنايا كيف شفتو في الفيديو اللي فات. اللي ما شافش الفيديو ارجع يتفرج فيه باش يعرفنا اشنو تنقولوا. دونك هنا لو مونطون هنا لو pourcentage. دونك هنايا سي 1 سي في لا مارج ديال لو كو فاريابل، سي اف الشارج فيكس، و ريزولتا كورون ولا ريزولتا جلوبال. نشوفوا عطاونا لو شيفر دافير اللي هو عندنا فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي، عطاونا 217,500. كي قلنا البورسونتاج هو 100%، هذه دايما فيكس نتفقوا عليها. دابا نشوفوا الشارج فاريابل. دونك الشارج فاريابل ما عطينا عليها حتى شي حاجه، ولكن نمشيو اوتر انفورماسيون عطاونا شي حاجه. عطاونا قال لك لو طو دو مارج ديال لو كو فاريابل هو 34%. دونك غادي نمشيو لو طو دو مارج اللي هو 34%. غادي نتفكروا كيفاش حسبنا هاد لو طو دو مارج ديال مارج ديال لو كو فاريابل. هو لا مارج ديال لو كو فاريابل نقسموه على لو شيفر دافير كيساوي لنا اللي هي 34%. الوغ لا بينا الاكس اشنو كنديرو؟ لا بغينا لا مارج ديال لو كو فاريابل اشنا هي؟ مارج ديال لو كو فاريابل هو لو شيفر دافير كنضربوه في هذيك 34%. دونك 217,500 نضربوه في 0.34 كيعطينا 73,950. احنا لقينا لو مونطون ديال لا مارج ديال لو كو فاريابل. دونك نمشيو قلنا باش ندوزو لا مارج دو كو فاريابل كنديرو لو شيفر دافير كنقصوه من لي شارج فاريابل. وباش دابا بينا ندوزو لي شارج فاريابل غادي نشدو هذيك 217,500 يعني الشيفر دافير غادي نعاودو نقصو منه هذيك لا مارج ديال لو كو فاريابل 73,950 عطاتنا اللي هي 143,550. دونك هذا هو لو مونطون ديال لي شارج فاريابل. شنو هو البورسونتاج ديالها؟ هو غنشدو داك المونطون غنقسمو على لو شيفر دافير 217,500 اللي هو 66%. نمشيو لي شارج فيكس. الوغ لي شارج فيكس ما عطاونا عليها حتى شي انفورماسيون، قالوا لنا غير لي فون سون سوبوزي ريبارتي ريغوليرمون سور لو 12 موا دو لاني، ولكن عطانا ريزولتا كورون اللي هي ريزولتا كورون اللي هي 44,115. راه ريزولتا كون لا ريزولتا جلوبال راه ماشي هي ريزولتا نت. اتونسيون راه ماشي هي ريزولتا نت، يعني كنقول لكم هي ريزولتا كورون اما ريزولتا كورون ولا ريزولتا جلوبال. كتلقاو هذيك ريزولتا نت ما كتهمناش هنايا في هذا لو طابلو، هذه كتهمنا في اوتر طابلو غادي نشوفوه ان شاء الله في الفيديو الجاي. الوغ نشوفوا اول حاجه البورسونتاج ديالو. دونك 44,115 نقسم على 217 و 500 اللي هو 20%، 20.28. دونك 20%. الوغ غنشدو داك لو مونطون قلنا باش ندوزو من لهنا لهنا كنشدو لها مارج لو كو فاريابل كنقصو منه لي شارج فيكس باش تعطينا ريزولتا كورون. دابا غادي نديرو العكس. دونك غادي نديرو هذا ناقص هذا باش نعطيونا هذا. دونك 4
عفوا 44115 نقصوها منها 73950 عطاتنا اللي هي 29835. نقسمو على شيفر دافير باش نلقاو البورسونتاج، بتعطينا اللي هي 14%. دونك ها هو لو طابلو ديالنا خرجناه. دونك ما تلفنا ما حتى شي حاجه، يعني تبعنا غير هذاك الشيء اللي قلنا. دابا قال لك كالكولي لو سي دو رونتابيليتي. دونك سي دو رونتابيليتي قلنا نديروها بجوج ديال لي ميثود باش تعرفوا. دونك قلنا هما لي شارج فيكس كنضربوه في لو شيفر دافير كنقسموه على لا مارج ديال لو كو فاريابل. دونك عندنا لي شارج فيكس هي 29835 نضربوه في 217000 ديال الشيفر دافير و500 نقسموه على لا مارج ديال لو كو فاريابل اللي هي 73950 اللي هي نديرو الكالكول 29853 نضربوها في 217500 عفوا 22853 نضربوها 217500 نقسموها على 73950 اللي بتعطينا 87838. نديرو بهذيك الميثود الاخرى اللي قلنا اللي عطينا فيها في ليكزارسيس اوتر في لوطر انفورماسيون على لو طو دو مارج. دونك سي دو رونتابيليتي هما لي شارج فيكس على لو طو دو مارج. الوغ سي دو رونتابيليتي دونك لي شارج فيكس لي 29835 على 34%. دونك 29805 عفوا 29835 نقسمو على 0.34. دونك شفتو هنا يقدر يغلطي في الكالكول، انا نعاود. دونك 29835 نضربوه في 217500 هي هذيك غنقسموه على لا مارج ديال لو كو فاريابل اللي هي 73950. دونك هذا هو المونطون غير ما كتبتوش كوريكت، عفوا استسمح سمحوا لي. دونك كما شفتوا ميم ريزولطا، يعني كنشوفوا غير اشنو عطاونا في لا فورماسيون. قال لنا كالكولي لو سوي دو رونتابيليتي، قال لنا ديروا لو طابلو وكالكولي لو سوي دو رونتابيليتي. alors نشوفوا l'autre question. alors calculer ce déterminer sa date de réalisation. قلنا la date de réalisation ديال seuil de rentabilité اللي هي le point mort هو le chiffre d'affaires. donc هو le seuil de rentabilité كنضربوه في 360 يوم نقسموه على le chiffre d'affaires. donc seuil de rentabilité اللي هو 87750 نضربوه في 360 يوم نقسمو على لو شيفر دافير 217500. دونك 700 باش ما نعاودش نغلط تاني. ردوا البال عافاكم الكالكول دابا حيت كنزرب باش ما يجيكمش الفيديو طويل. ردوا البال عافاكم، ردوا البال 217500 اللي هي 145.24. غادي نقسموها على 30 يوم. دونك 145 عفوا 145.24 نقسموها على 30 بتعطينا اللي هي 4 موا. كنديرو 0.30 كنضربوها في ديك 0.24. دونك عطاتنا 4 موا و نشوفوا النهار بالضبط. دونك عطاتنا 4 موا.
Alors, l'interprétation interpréter l'interprétation ديال سميتو. Donc l'entreprise a commencé sa réalisation, sa date de réalisation de richesse le mois 4. Donc هذا هو l'interprétation. Donc كيف ما كتشوفوا هذا هو l'exercice ديالنا ديال سيسيون اوردينير 2018 كيكون على هذا الشكل. دونك شفنا لو طابلو ديالنا، شفنا لي زيتاب كيفاش ندوزو من هنا لهنا وكيفاش ندوزو من هنا، يعني كيفاش ندوزو من لا مارج ديال لو كو فاريابل نحسبوا الشارج فاريابل، وشفنا كذلك كيفاش نحسبوا لي شارج فيكس. شفنا كذلك détermination ديال السوي دو رونتابيليتي بلي دو ميثود، وشفنا كذلك لا دو رياليزاسيون اللي هي لو بوين مور، ودرنا لانتربريتاسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. عافاكم ما تبخلوش عليا بلي لايك وبابوني، ولا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه خليوه ليا في التعليق، ولا دوزتوا شي اكزامان ودرتوا هادشي خليوه ليا في التعليق باش نفرح معكم. كيهمني الاراء ديالكم، والله يوفق الجميع وبكل فرح وبكل سرور الى تبعتوا هاد لي زيتاب ونجحتوا وجبتوا ميغ نوت. والله العظيم كنفرح من قلبي، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.